ودلوقتي خلونا بقى نبدا ننتقل للزيكر 001 باللون الجميل قوي ده. انا بالنسبه لي بما ان انا ضعيف في الالوان فده برتقاني، يعني ما اعرفش بقى انتوا عندكم له اسماء تانية، انا بسمع اسماء من الستات في الالوان غريبه يعني. بس مبدئيا لاحظ ان هنا ده اللي احنا شايفينه دي ليدات، الاضاءه بتاعتنا ماتريكس ليد اهيت موجوده هنا في الاكسدام تحت اهي شايفينها، الاربع عدسات، يعني انت بتتكلم في 8 عدسات في الجنبين. طبعا احنا لو تتذكروا كنا اتفرجنا على ريفيو سريع واختبار قياده سريع للعربيه زيكر 001 مع توني لطيف، النسخه اللي كانت بتنزل 1000 كيلو خلاص. فاللي حابب ان هو يتفرج هيلاقي الرابط بتاع الحلقه دي موجود. لاحظوا ان هنا في الامام في، مش عارف هو باين معاكم في الانعكاسات ولا لا، ولكن في هنا 3 كاميرات وحساس هنا مطر. طبعا برضو السقف البانوراما المقفول مش بيتحرك، ولكن السقف كله ازاز. لاحظوا هنا كاميرا جانبيه وكاميرا ثانيه وكاميرا ثالثه، يعني انت بتتكلم يعني الجنب هنا بس كده 3 كاميرات، وثلاثه الجنب الثاني يبقى 6، واحده قدام واثنين ورا يبقى 9، وثلاث كاميرات هنا. انت بتتكلم حتى الان في 12 كاميرا. هنا المقابض اللي تخرج لبره عارفينها انتم تمام. انا عايز بس افرجكم على الشكل الخارجي اول. برضو الجنوط اللي شكلها تحفه. كاوتش هنا 265 40 22 ارقام متوحشه يعني، بس طبعا عشان يناسب الاداء، لان خلي بالكم الترك العنيف بتاع العربيات الكهرباء بيبقى محتاج كاوتشات او اطارات بامكانيات معينه. لاحظوا هنا الكاميرا دي الشارك فين او زعنفه القرش خارج منها هنا كاميرا، والمفروض ده بيكون فيها الانتنه بتاع العربيه. برضه لاحظ هنا السبولر اللي مدمج برضه تاني في الشنطه مع فتحات هنا في النص بتعدي الهواء علشان ينزل هنا ينظف الزجاج الخلفي، وانت ماشي اندفاع الهواء يبدا ينظف الزجاج الخلفي. تصميم انسيابي جميل قوي قوي قوي. كلمه ذكر هنا المضيئه، التصميمات الخلفيه للاضاءه الخلفيه ال 3 دي شايفينها. ومن الخلف برضو هنلاقي الديفيوزر الخلفي. لاحظ برضو ان في هنا معايا اهو كاميرا تانية اهي ورا تمام، ودي كاميرا كمان زي ما قلت لكم في 3 كاميرات في الخلف. الشنطه هنا كهرباء بالكامل. شايفين انتوا حافه تحميل الفلات، وشايفين الشنطه قد ايه، الشنطه كبيره. هنشوف دلوقتي الابعاد بتاعت العربيه كلها دلوقتي، ولكن زي ما احنا شايفين ممكن ان انت تقفل صف الكراسي الاخير ده من هنا اهو تمام. سب ووفر خلفي هنا، ممكن ان انت تنزل العربيه نفسها، يعني بتدوس عليها كده فيبدا المنطقه الخلفيه بتاعت العربيه تنزل لتحت عشان تسهل لك التحميل. لو معاك شنط تقيله يبدا المؤخره بتاعت العربيه تنزل لتحت عشان تسهل لك التحميل. لاحظ هنا معايا برضو مخرج 12 فولت 180 واط تمام. وهنيجي هنا نرفع ونتفرج برضو على المكان بتاع الشاحن من زيكر. انا عايزكم تتفرجوا على الاضاءات ال 3 دي لما العربيه هتقفل. شايفين مبدئيا ايه رايكم في التصميم الجميل بتاع العربيه دي والحجم بتاعها؟ تعالوا بقى نتفرج على الابعاد بتاعتها. طبعا هي واضح قوي ان هي اكبر من الاصدار الاكس. طيب موجوده هنا ب3 فئات، ستاندرد بريميوم فلاج شيب. الستاندرد دفع خلفي رير ويل درايف، والبريميوم والفلاج شيب اول ويل درايف. طيب تعالوا بقى نبص على المواصفات. الطول 4 متر 95 سم، يعني مقربه على 5 متر، عربيه كبيره. العرض متر 99.9، يعني بتتكلم برضو في 2 متر، برضو عربيه الابعاد بتاعتها كبيره فعلا. الارتفاع بتاعها متر 54.8 على متر 55 تقريبا، برضو ممتاز. انت متخيل عرضها، عرض العربيه 2 متر وارتفاعها متر ونص، ده طبعا دي هتبقى لازقه في الارض، وده انا جربته بنفسي في اثناء تجربه القياده للعربيه دي. قاعده العجلات بتاعتها 3 متر 3 متر، يعني صالون مش رحب بقى، ده انت ملعب جوه.
الخلوص الارضي 16.2 يعني تقريبا 16 سم من الارض، خلوص مقبول. الابعاد دي يا جماعه، الابعاد دي من غير ما اجرب العربيه اصلا، الابعاد دي بتقول العربيه دي هتبقى قاعده على الارض، تبقى لازقه مع الكاوتش طبعا المرعب ال 265 40 22 من كونتيننتال. انت بتتكلم في ابعاد مرعبه يعني. طيب سعه البطاريه بتاعتها 100 كيلو وات في الساعه، مدى الشحن الكامل 580 كيلو. تمام. زمن التسارع بتاعها من 0 ل 100 في 3.8، طبعا ارقام متوحشه. الطاقه القصوى بتاعتها 544 حصان، والعزم الاقصى 686 نيوتن عزم. انت بتتكلم لو هنقارنها في البنزين، انت بتتكلم مثلا في موتور 6000 سي سي او اعلى. انت متخيل عشان تجيب الرقم بتاع العزم ده. تمام. مده الشحن بتاعتها من 0 ل 80% في 30 دقيقه، ومدى الشحن الكامل بتاعها بالساعه 5.5 ساعه. خلاص. برضو بنرجع تاني للمقود التلسكوبيك، وعجله القياده مزوده بتدفئه، ذاكره لوضعيه عجله القياده. يبقى اذا هنا عجله القياده بتاعتنا هنا بتتحرك كهرباء طالما في ذاكره لوضعيه القياده، وطبعا دي على حسب الفئه بتاعتها. التصميم بقى والوظائف: اضاءه محيطيه طبعا امبنت لايت، وفي موقع للقدمين، واضاءه محيطيه، واضاءه محيطيه 12 لون قابل للتعديل، واضاءه محيطيه للسطوع واللون قابل للتعديل. نوافذ بدون اطار اللي هو الفريمليس. تمام. طبعا المقاعد مواد صديقه للبيئه، وجلد مثقب ده عشان فيها تبريد وتسخين. تمام. المقود بتاع الراكب بيتحرك في 8 اتجاهات، ومقعد السائق 12 اتجاه. خلاص. طيب اقصى حجم تخزين قابل للتوسيع في الصندوق 539 لتر. ممتاز. الامان وانظمه المساعده بتاعت السائق المتقدمه اللي اسمها الاداس، برضو هنا وقف بقى الفيديو وعيش معاها. غرفه القياده الذكيه، لوحه العدادات 8.8، شاشه العرض المركزيه 15.4، كانت في العربيه الاكس 16 و4. اذا هنا الشاشه الوسطيه اصغر بوصه واحده. شاشه تحكم خلفيه، في شاشه تحكم كمان للراكب الخلفي 7.5 بوصه. تمام. نظام صوتي عالي الاداء ب8 مكبرات، وفي نظام صوتي محيطي من ياماها ب 11 مكبر صوت ومضخم. تمام. طيب شحن لاسلكي للهواتف، منفذ يو اس بي، نظام تحكم بالمناخ ثنائي المناطق، وفي ثلاثي المناطق كمان اللي هو التريبل. خلاص. ودي الخيارات الخارجيه ممكن انت تبص عليها. وخلونا دلوقتي نبدا نتفرج على صالون السياره. تمام. طبعا احنا هنا هنقابل الاستاذ محمد الباشا، حبيبي صديقي. حبيبي يا محمد، حبيبي منور الدنيا. استاذنك. طيب نبدا بقى نتفرج هنا على الخامات. الجلد التطريز الابيض، لاحظ هنا كمان خامه تانية، هنا معدن بلون برونزي شكله جميل قوي. المفاتيح بلون برونزي. هنا الغطا بتاع السماعات او الكفر بتاع السماعه بالنيكل، اللون النيكل او اللون الفضي. لاحظ هنا الالكانتارا الرمادي، جلد اسود. السماعات هنا من ياماها، حاجه ما شاء الله ولا قوه الا بالله، حاجه متوحشه. طبعا هي تابعه لمجموعه جيلي في الصين. وهنا تاريخ الانتاج بتاعها 9/24. لاحظوا هنا كمان الكرسي بتاع السائق، احنا قلنا بيتحرك في 12 اتجاه. الكانتارا جلد. تمام. شايفين تصميم الكرسي؟ تصميم حكايه بصراحه. ايه الشاشه العملاقه دي؟ الشاشه دي اكيد هتبقى برضو 17.5، مش 15.7. دي هتبقى اكيد 17.5، لان الشاشه هنا عملاقه قوي. لاحظوا هنا طبعا احنا دلوقتي قافلين الكنبه الخلفيه، ولاحظ هنا ان انت ايه كمان ممكن ان انت تحركها كمان لقدام والخلف القاعده بتاعتها هنا. لاحظوا الكراسي الخلفيه، لاحظ هنا الالكانتارا مش بلاستيك بقى، لا الكانتارا هنا. طب تعالوا نقعد بقى في الخلف ونجرب قعدتها في الخلف. طيب مبدئيا شايفين هنا المسافه فوق راسي، انا طبعا طولي 176، فمسافه مناسبه. مش احسن حاجه طبعا لان العربيه التصميم بتاعها انسيابي، او التصميم اللي هو الكوب، فبيكون في انسيابيه شويه علشان يديك الانسيابيه دي. ولاحظ هنا كده
المكان هنا مكان بتاع الركب، مكان بتاع الأقدام. تمام. الشاشة الوسطية اللي انت بتتحكم فيها في التكييف في الخلف، احنا قلنا تريبل زون. فتحات التكييف هنا الجانبية، ولاحظوا هنا ان في فتحات تكييف بقى في النص، وفي فتحات كمان جانبية في القوايم. لاحظ كمان الالكانتارا هنا، الاضاءات التاتش الالكانتارا. السقف هنا البانوراما زي ما قلنا ثابت مش بيتفتح، ولكن سقف كله زجاج بالكامل. العربيه بامانه يعني القعده من ورا مريحه قوي. خلونا نتفرج بقى كمان عليها من الامام. زاويه الدخول باي ذا يعني للسائق اريح بكتير من زاويه الدخول الكنبه الخلفيه. نتفرج هنا على التصميم انا شايف ان هو تصميم مستقبلي شكله جميل قوي. لاحظوا هنا التطعيمات برضو انت مدخل كام لون وكام خامه. تمام. لاحظ هنا الاضاءات الامبيانت لايت. هنا المفاتيح بتاعت الزجاج احنا قلنا لونها برونزي شكلها مميز. هنا في تطعيم برونزي بلون احمر هنا اللي هو ده مع الامبيانت لايت. طبعا الالوان الداخليه دي كلها بتتغير، يعني اللون الاحمر ده بيتغير. تمام. هنا الشاشه الوسطيه 8.8 بوصه زي ما احنا شايفينها. حساسات ضغط اطارات ظهرت عندنا اهيت. طبعا جاب لك الباب اللي اتقفل واتفتح خلاص. هنا في تاتشات اهيت. المقعد هنا لاحظوا اهو، شوف بيجيب لك التحكمات كلها اهو. والجنب التاني اهوت برضو. تمام. ولاحظوا هنا بقى في نقطه هنا مش عارف مش هتلاحظوها. بص يا جميل، انا دلوقتي لما بدوس هنا كده مش عارف انتوا سامعين ولا لا، ولكن في فايبريشن بيحصل في الطاره، يعني الطاره تفاعليه. لاحظ. تمام. طيب هنا الهيد اب ديسبلاي، السماعه الوسطيه السبوفر الوسطي. الشاشه احنا قلنا 17.5 بوصه. هنا في تحكمات حتى هنا في فايبريشن تخيلوا. شويه لقطات حلوه قوي. هنا الجير. تمام. وهنا دي التحكمات هنا احنا شايفين هنا بتاعه الشاشه 2 كاب هولدر. شايفين بقى كميه الخامات والتقفيل ومش عارف سامع مكتم. هنا المسند بتاع الذراع، في مخرج 12 فولت وفي 2 مخرج تايب سي للشحن. جلد برضو. هنا هم لغوا الدرج الوسطي. شايفين انتوا في وسط الجلد هنا في الوان اهو. شايفين الامبيانت لايت شكله جميل قوي. قولوا لي رايكم في التعليقات، يعني قولوا رايكم في الجوده وفي الجمال وفي الخامه وفي شويه اللقطات دي. تقدر تنكر ان الصين اصبحت اضافه في عالم السيارات من ناحيه التصميم، من ناحيه الخامات، من ناحيه الجوده، من ناحيه ارقام الاداء اللي بقت مرعبه. يعني انتوا عشان تتكلم زمان في عربيه بنزين وتتكلم في 3.8 ثانيه من 0 ل 100، انت بتتكلم في حاجه جباره. يعني بقى انت بتتكلم في مواتير عملاقه وعربيات سوبر رياضيه، صح؟ ما نقدرش ننكر ده. احنا كان بينزل لنا عربيه من 0 ل 100 في 10 ثواني كان بيبقى اعجاز. فاكرين؟ طيب المهم شاشه كامله اندرويد اوتو وابل كار بلاي. فهنا الجاليري. تمام. ده هنا الناس مصورين نفسهم ملناش دعوه خلاص، خلينا هنا. هنا في الكاميرا. لاحظوا ان في هنا كاميرا داخليه، انت ممكن ان انت تصور نفسك. بسم الله. تصور نفسك وانت قاعد. حلوه قوي اللقطه دي. طبعا نخليها هنا للذكرى اهي. ده هنا بيجيب لك كذا عدسه، انت متخيل؟ يعني انت معاك كذا كاميرا. في كاميرا اماميه ده انت تعمل بها دي الشغل بتاع جيمس بوند دي. كاميرا داخليه لاحظوا بتصور اللي قاعدين في الصالون. ممكن انت تغفلهم وتصور فيديو وانت بقى بتظبط العملاء بتوعك. وهنا الكاميرا الخلفيه، يعني انت ممكن تبقى واقف برضه قاعد بتصور الدنيا فيديو. لاحظوا ان في هنا فيديو وفي تايم لابس كمان. تمام. وهنا الكاميرا الاماميه برضه ممكن تهيص بيها وتصور الدنيا كلها وانت واقف وعامل نفسك ان انت راكن. يا لهوي على الامكانيات دي، تولع الدنيا دي. طيب الكاميرا هنا فين بقى؟ هنا كده تقريبا. ايوه هي دي. قولوا هاي للكاميرا. خلينا بقى نصور صوره بس. طيب دي كده يمكن
سريعا قوي الزيكر 001 لحد باذن الله لما نجيبها في ريفيو مفصل. طبعا لو انتوا حابين ده اكتبوا لي في التعليقات، لو انتوا مهتمين بالعربيه اكتبوا لي في التعليقات، خمنوا سعرها برضو. وانا دلوقتي حالا احاول ان انا اعمل لقاء سريع مع الاستاذ خالد. استاذ خالد، ودلوقتي بقى معانا الاستاذ خالد هيقول لنا النهارده بقى سعر العربيه. مبدئيا التايتل بتاعك قبل ما مش عايز انا الاول. خالد يوسف، ماركتنج مانجر زيكر. تمام. انا مبدئيا مبسوط قوي، جميل، العربيات جميله جدا، تحفه تحفه في الشكل، تحفه في الارقام، الاداء والخامات والتقفيل، العربيه حكايه بصراحه. فانا وعدت متابعينا ان احنا باذن الله هيكون في ريفيو مفصل بقى من بتوعنا، بحيث ان انا نبدا ان احنا نفصص العربيه مع بعض ان شاء الله. ده ان شاء الله يكون متاح قريب ان شاء الله. ان شاء الله ان شاء الله. طيب بص هنا بقى في الكاميرا اقول هاي للناس. عايز اعرف مبدئيا ال 001 هي المفروض انها 3 اصدارات، احنا قلنا ستاندرد بريميوم وفلاج شيب، صح كده؟ مظبوط. اسعارهم السعر الستاندرد 2700، سعر البريميوم 2980، سعر الفلاج شيب 3300. 3300. في فروقات ما بينهم في المدى بتاع الشحنه الواحده ولا هو مجرد اوبشن بس؟ الستاندرد اللي احنا بنسميها اللونج رينج هي دفع خلفي فقط، سنجل موتور. ف سنجل موتور خلفي. سنجل موتور خلفي، فهي المدى بتاعها بيوصل ل 620 كيلو، والقدره الحصانيه بتاعتها 272. بعد كده البريميوم والفلاج شيب هم دفع رباعي اول ويل درايف، دول موتور. تمام. المدى بتاعها بيوصل 580 كيلو، والقدره الحصانيه بتاعتها 544. تمام، يعني اللي هيدور على اللونج رينج هيدور على الستاندرد، صح كده؟ بالظبط. تمام. طيب هيدور على الاداء هياخد البريميوم والفلاج شيب. معاك الاكس فئتين. الاكس فئتين، فئه البريميوم باثنين، اللي هي اول فئه البريميوم سنجل موتور ب 200. تاني فئه واللي هي اعلى فئه اللي هي الفلاج شيب ب 250. تمام. برضه الستاندرد سنجل موتور رينج 440. الفلاج شيب دول موتور رينج 420. تمام، يعني تعتبر الرينج واحد. الرينج يعتبر فرق 20 كيلو بالظبط، مش حاجه. شكرا لك استاذ خالد وشكرا لوقتك. شكرا يا فندم. شكرا. طيب بكده احنا اتفرجنا. حبيبي عامل ايه؟ حوده اهو. ازيك يا حوده؟ اجواك يا حبيبي؟ طمنا عليك. حبيبي زي الفل يا حبيبي. محمود معانا اهو، نجم البنزين وهي نجم الكهرباء كمان. لا اهو الكهرباء اهو. حبيبي محمود. طيب ده كده كان سريعا المنشأة بتاعت زيكر الجديدة، وكمان عرض سريع للسيارتين. ارجو ان هم يكونوا عجبوكم. بالنسبه للتسعير حابب نسمع رايكم فيه، بس افتكر دايما ان التسعير ده مناسب للامكانيات دي. بنتكلم برضو في امكانيات خرافيه في الاداء وفي الخامات وفي الجوده وفي الحجم. احنا بنتكلم في عربيات حجمها كبير فعلا، يعني الابعاد بتاعتها محترمه. طيب ده كده عرض سريع، باذن الله هتكون العربيات معانا في اقرب وقت. ارجو ان انا ما كنتش طولت عليكم، والفيديو طلع طويل شويه بس معلش انا اسف. حبيت ان انا اعمل لكم تغطيه سريعه انتوا عارفين للمنشاه وللسيارات. اشوفكم باذن الله على خير في تغطيات جايه كتير وحلقات جايه اكتر. السلام عليكم.